يا راحلا إن جيت وادي المنحنى فاحطط به وانزل على كنز الغنى، وارعى الذمام لجيرة حلوا به، وانشد فؤادا ضاع في ذاك الحمى، وقر السلام أهيله عني، وصف ما حل بي بعد البعاد من الضنا، واستعطف الأحباب كيما يعطفوا، فهم أهل المكارم والثناء، واسألهم بالله ألا يقطعوا حبل المحب المستهام وإن جنى. قل يا كرام الحي هل من زورة أو عودة لمريض هاجر قد حنى، بودادكم تحيا القلوب، وحبكم نور السرائر خير شيء يقتنى، وبقربكم ووصالكم تتنعم الأرواح في روض المسرة والهنا، في مقعد الصدق الذي قد أشرقت أنواره بالعند، يا لك من سنا، والمتقون رجاله وحضوره، يا رب فالحقنا بهم يا